السلام عليكم اخوان، كيف لاباس عليكم؟ امور مزيان؟ كيف العادة في فيديو جديد مع معاملات عقارية المغرب. اليوم سيادنا كنقدم لكم شقه المساحة 130، عندها جوج la terrasse والثمن ديالها راه همزه. طابق السادس، كاين في لافيروت، عمارة جديده، عندها جوج la terrasse على الشارع والمساحة 130، deux chambres و salon و séjour وحمام كبير. وتحياتي لكم اخوان، تفضلوا معنا. عندك سيدي séjour ديالك هنا بعدا في الدخله، séjour. يعني الشقه جديده، ما عندك منها تزيد، والثمن ديالها راه همزه. الثمن ديالها راه همزه بالنسبة للعقار دابا حاليا، وهذه المساحة هذا راه الثمن همزه. تفضل. كما كتشوفوا معنا، عندك هنا séjour، وهذا عندك الصالون. يعني الشقة عندها جوج واجهات وجديده، والثمن ديالها كنقول لكم همزه، راه همزه والله خويا حتى همزه بالله العظيم. climatiseur عندك في الدار كامله. قريبه للكورنيش، الشقة مشمشه، ما عندك مناش تخاف. مساحة 130، الثمن ديالها همزه. ملي كنقول لكم الهمزة والهوشه، راه الهمزة والهوشه. ضرب لي اخويا على salle de bain قداش تبارك الله. بالنسبة هذه راه كنقول لكم سيادنا الناس المشاهدين اللي عارفين بالنسبة للعقار، هذه راه هوشه والثمن ديالها راه جد مناسب، وجوج la terrasse. يعني عمري دخلت لشي appartement وعندها جوج la terrasse. La cuisine عند الشمس الصباح وعشية. La cuisine، placard راه فين هو كنحيدوها وحطوه هنا على برا لتحت. La cuisine équipée. ها انت مولاي، هذا la terrasse الاول، la terrasse الاول. ها انت سيدي، ضرب لي على la terrasse، ضرب لي على la terrasse. يمكن لك سيدي تغطيه كاع مرة ويبقى لك la terrasse ثاني الاخر ثاني على الشارع الاخر. الجرده ديال لافيلوط، حمام فطواكي، معروفة المدرسة ديال الحمام فطواكي كما كتشوفوا معنا. الجرده معروفة. عندك la terrasse سيدي هنا، يمكن لك سيدي تغطيه. ال chambre الاول بيت ناس، وعاد عندك تاني la terrasse ثاني على الشارع. ال rideau électrique، يعني الشقة جديدة. ال chambre ديال الدراري، عندك climatiseur اسيدي هنا، عندك البلاكار ديالك هنا. راه واخا مكودر يبان لكم مكودر، ولكن راه كبير، chambre كبير. مولاي لالا مولاتي ضرب لي على la terrasse، انا la terrasse ثاني الثانية. La terrasse الثانية تبارك الله، ضرب على la terrasse ثاني الثانية. على الشارع. يعني الشقة مشمشة. الكورنيش كما كتشوفوا معنا، الكورنيش ها هو حداك، كلشي حداك. La terrasse، climatiseur ات، يعني يمكن لك تغطي الاخر la terrasse اللي من لهيه ولا تغطي هذا اللي من هنايا. تبارك الله la terrasse باش تلقى شقه. في centre-ville بالضبط. احسن موقع، احسن مدرسه ديال الحمام في طواكي معروفه، وتلقى فيها هاد جوج حوايج، جوج la terrasse ات. وتسناو اخوتي نقول لكم الثمن. والله اخوتي الثمن هوشه، بالله العظيم، والله يا خوتي الثمن هوشه وغير قابل للنقاش. بالنسبة خوتي للثمن هو 73 مليون قابل للنقاش، شي حاجة قليله، ماشي نقول لكم بزاف الثمن راه، ولكن 73 مليون قابل للنقاش شي حاجة قليله. ما تلقاش appartement عندها جوج واجهات وجوج la terrasse ات، مساحة 130، الطابق السادس، عندك بلاصة في الكراج، بلاصة في السطح، كاين syndic، كاين concierge، العمارة جديدة، السيد واقف على الفلوس. يعني شي واحد فلوسو كاش يجلس الطابله طنطن، الله يعاون الله يعاون. السويرتات موجودين، السويرتات ها هما، يعني الانسان اللي بغى السويرتات، اي واحد بغى يجي ها هما فينا هما. وتحياتي لكم اخوان، ديما الجديد المعاملات عقارية بالمغرب.